عاش ابو ناصر عاش عاشوا الهلاليين الف مبروك يلا حيهم مبروك ابو ناصر الله يبارك فيك لا هلا ولا مسهلا انت وينك هذه والدجاجه الصقعه الثانيه وينكم احنا نتابع برا مع احترامي لك يا ابو قاسي وقفنا في مقهى وقعدنا نتابع الرجال وراه يهرج كذا الرجال ايش اليوم قال مخلد بنش الحاط ولا وش القصه؟ ما جاك الاجانب عطاك في الاعلان ما كنت تقول اخذ فلوسكم عطاني الله ينجاب الاعلان هذا الصوت ماشي من مبطي ايه ما اتشرف اني عيطت اطلع له بعدين خالد بيعشيكم والله احنا جاهزين بس احنا رحنا نتابع المباراه وتعرف ثاني انت جاي النبي انت جاي على السخنه وانا ابغى غازي انت ترك تريف المني انا ما عندي بندر ما عندي حنيه ولا بندر انسى انسى كلمه احبك كلمه عاطفيه انسى والله اسف قلع رخامه خل احبك وش احبك فيه يا ريحه الثريا لي دايما نعمتك فوق هلا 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 يبارك فيك يا مربيع تدري اني افضل بطولة لاني جنبك وفزت تدري ليش ما تعصبت المرة هذه تدري ليش لان اللي ينافسني ما هو بالنصر انا ما تعصب الى الموضوع ما في النصر ليش اتعصب لاني قدم استاذ علي الحرام انك مطروق علي الطلاق انك مطروق مطروق طلق طلق علي الحرام انك مطروق خلبين علي الحرام انك مطروق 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 عاشق منصة الشرف كل المواسم موسمها الهلال نعم يبارك فيك مبروك تستاهل الطيب عالم هلال هذا الهلال نعم هذا الهلال نعم والله بالهلال الجديد مرحبا ترحيب السيل اي وقفك وش الهلال الجديد ها هذا كل سنه عنده فريق سنه راحت النصر والحين هذا الهلال صرت هلالي السنه جوش انت اصبر اصبر احيت هلالي علشان لا بس دايم هلالي دايم على كيفي غيره وعقله ولا عقلك ايه قصة دمش بس يا هلال عليك فخم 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 الله يفخم ايام كنت انت فخم ما افخمك ما افخمك يا عمري يا عمري يا هلالي يا عمري يا هلالي اي والله انتم مرة نصراوية مرة هلالي وش وحكم بيض الله وجيهكم علاقه بالنصر اي اقرا اقرا يا سعيد ايدك ما اقرا اقروا يا عيال تكفون اقروا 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 اي خليك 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 الله يا ترنيد